الفيلم بيبدأ من زمان قوي في بيت شكله غريب. واحدة ست بتخبط على باب، وده بيكون بيت واحدة مش عاوزة. ابنها بيكون حاله اتقلب وبيسمع أصوات وهلاوس بعد ما سرق سلسلة كانت لعبر ومرفوض ترجع لأصحابها. جوه بيت المشعوذة الولد بيشوف خيال كائن ضخم شكله مرعب ملوش ملامح. شوم بتبدأ تتمتم بتعويذة وكلام مش مفهوم، وفجأة الدنيا بتتقلب. ريح شديدة جدا بتكسر كل حاجة في البيت، وقوة خفية بتكتف الأب والأم وبتفقد المشعوذة وعيها. القوة دي بتشيل الولد وبترميه من الدور العالي، وقبل ما يستوعب الوقع من على الأرض بتتشق تحت منه وبيطلع منها نار وجحيم بتبلع الولد قدام الكل. المشعوذة بتقوم وبتتوعد للكائن ده إنها مش آخر معركة بينهم. بعد كده بنيجي للوقت الحالي وبنشوف كريستين موظفة في بنك، بتكون موظفة شاطرة جدا، وبيكون مديرها معشمها على ترقية مساعد مدير. بس المدير بيكون قايل لها إنها لازم تتخذ قرارات حاسمة عشان تليق بالمنصب ده، وبيقول لها ان في موظف تاني بينافسها على المنصب ده بيكون موظف حديث في التعيين. كريستين بتكون متضايقه من الكلام ده، لكن المدير بيقول لها ان هو اثبت جداره وان هو بيتخذ قرارات حاسمه في مواقف صعبه جدا. كريستين بتكون محتاجه لدفع، خصوصا انها حاسه بضعف قدام كولا حبيبها. مامة كولا بتكون مش موافقه على كريستين وبتكون مش عايزاها لانها حاسه انها مش من مستواها. بنروح تاني يوم لكريستين وهي في البنك، وبتدخل عليها ست عجوزه اسمها سيلفيا. الست دي بتكون شكلها يقبض القلب وعينها بتكون مطفيه وشكلها مرعب. الست دي بيتها بيتحجز عليه بعد 30 سنه، وبتتوسل لكريستين انها تديها مهله تانيه علشان تسدد الديون اللي عليها. كريستين هنا افتكرت كلام المدير والترقيه وقررت انها تجمد قلبها وتقول لها ان البنك مش هيقدر يديها مهله تانيه. الست العجوزه ركعت تحت رجل كريستين، بس كريستين ندهت للأمن وطلعت الست العجوزة بره. قبل ما الست تمشي بصت لكريستين بصة غريبة جدا، وتوعدت لكريستين إنها هتذلها زي ما ذلتها وأهانتها، وقالت لها إنها هتخليها تركع وتطلب الرحمة من العذاب اللي هتشوف. اليوم خلص وكريستين نازلة الجراج علشان تركب عربيتها، وحست ان في حاجه غريبه. لقت منديل الست العجوزه اللي كانت قاعده في البنك بيطير قدام ازاز العربيه، وفجاه الست بتظهر في عربيه كريستين وبتكون قاعده في الكرسي اللي وراه، وبتهجم على كريستين بشراسه وبتكون عايزه تموتها. كريستين بتفضل تقاوم الست العجوزه، لكن الست العجوزه بتضربها وبتخليها تفقد الوعي. والست العجوزه بتاخد زرار من جاكيت كريستين وبتفضل تتمتم عليه بكلام غريب، وسابتها ومشيت. وبتتوعد لكريستين انها هتيجي وتركع تحت رجلها من العذاب اللي هتشوفه. من هنا حياة كريستين اتحولت لجحيم، وبدأت تشوف خيالات وكائنات مرعبة في كل حتة في بيتها. كريستين راحت مع حبيبها كولا لواحد مشعوذ اسمه جوتو. أول ما دخلوا وقعدوا الجو قلب وهواء شديد جدا ورياح جت على المكان اللي هم قاعدين فيه. جوتو عرف إن في زرار ضايع منها، وحذرها إن عليها لعنة سحر أسود مرعبة، والشيطان اللي وراها مش هيسيبها. طبعا كولا كان شايف ان ده دجل، بس اللي حصل في البيت مع كريستين ما كانش دجل، وكانت قوة مخفية شالتها ورزعتها في الحيطان وكأنها عروسة خشب. كريستين وهي نايمة بدأت تشوف كوابيس وحاجات مرعبة جدا، وبدأت تشوف ذباب شكله غريب جدا بيدخل من بقها وبيخرج من مناخيرها. والست العجوزة بدأت تظهر لها في أحلامها بشكل مرعب. وتاني يوم في البنك قدام العملاء مناخيرها وبقها بدأوا ينزفوا دم بشكل هستيري. زميلها اللي منافس ليها في البنك استغل الحالة اللي كانت كريستين فيها وسرق ملف مهم جدا علشان يوقعها وياخد الترقية منها. هنا كريستين عرفت ان الموضوع مش هزار، فراحت لبيت الست العجوزة علشان تتأسف ليها، بس لقت الست العجوزة ماتت من كتر القهر اللي شافته. وبنت الست العجوزة طردت كريستين وقالت لها ان دلوقتي الشيطان هيتسلى عليكي. رجعت كريستين لجوتو المشعوذ اللي قال لها على الحقيقة المرة، وقال لها ان الشيطان اللي وراكي ده اسمه الماعز الاسود، ده شيطان الجحيم، واللعنه مربوطه بالزرار اللي معاكي. وقال لها ان الحل الوحيد المبدئي انها تضحي بدم. كريستين بقلب مكسور وجنون قتلت قطتها ودفنتها في الجنينه علشان الشيطان واللعنه اللي عليها تتحل. راحت كريستين تتعشى عند اهل كولا وهي فاكره انها خلصت من الشيطان واللعنه. وهي قاعده عند بيت حبيبها بدات تسمع بهمس ووساوس في ودنها، وطلعت الدبانه من بقها وسط ما هي قاعده وكأن الشيطان بيضحك عليها. كريستين حست ان اللعنه اللي عليها مش هتتحل، وانها لازم تروح لمشعوذه تكون اقوى علشان اللعنه اللي عليها تتحل، وكان لازم تدفع مبلغ كبير. كريستين راحت للمشعوذه شون اللي شفناها في اول الفيلم، وكولا حبيبها راح معاها رغم عدم اقتناعه، وبدات الجلسه وتحضير ارواح مرعبه. الشيطان لبس مساعد المشعوذه
وبدأ يهدد الكل. شون حاربت بكل قوتها لغاية ما قدرت تطرده، بس قلبها وقف وماتت من المجهود. قبل ما تموت السر طلع، وإن اللعنة لسه في الزرار اللي مع كريستين ولازم تخلص منه، وقالت لها إنها ممكن تخلص منه إنها تهديها لحد تاني قبل الفجر. كريستين فكرت في زميلها اللي سرق الملف في البنك وكانت هتديله الزرار هدية في ظرف، بس في آخر لحظة قلبها رق وقررت إنها تعمل حركة أذكى من كده. كريستين فكرت إنها تاخد الظرف اللي فيه الزرار وراحت لقبر الست العجوزة في ليلة ممطرة، وحفرت القبر بتاع الست العجوزة وشافت جثتها وكأنها لسه فيها الروح، وبكل قوتها حشرت الظرف اللي فيه الزرار في ايد الجثة وقالت لها ده حقك، خدي لعنتك وروحي الجحيم. الدنيا بدأت تهدى مع كريستين والترقية جت لها، وكريستين كانت واقفة في محطة القطر مستنية كولا حبيبها عشان يسافروا ويخطبها. كولا جاب لها بالطو كانت نفسها فيه، وهي بتفتحه لقت الظرف اللي فيه الزرار، ودي كانت الصدمة. كولا حبيبها قال لها بكل براءة انت نسيتي ده في عربيتك، والظرف اللي فيه العملة القديمة اتضح ان كريستين بدلت الظرف مكانه ودفنت الظرف اللي فيه العملة في قبر الست العجوزة، والزرار فضل معاها. وفجأة القطر جه وكريستين وقعت على القضبان والأرض انشقت من تحتها وطلعت ايدين شيطانية وطلعت نار وجحيم من تحت الأرض، والنار دي سحبتها تحت الأرض وهي بتصرخ. وكولا كان واقف فوق وماسك الزرار في ايده بذهول، ما كانش عارف يعمل لها حاجة، وهي بتختفي في نار الجحيم قدام عينيه. وبكده يكون الفيلم خلص، واشوفكم على خير في فيلم جديد.